مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا لا بيوشيمي. غنشوفوا واحد اللعيبه على لي جلوكوز وعلى خوتو وعلى باه وعلى مو. المهم غنشوفوا لا ديريفي ديال الجلوكوز وغتعرفوني علاش قلت لكم خوتو وباه ومو. واحد اللعيبه درناها باش نعقلوا عليها ما بين مثلا جلوكوز والفريكتوز، جلوكوز والمانوز وهاد اللعيبات. قبل ما نبداو بغيت نقول لاختي الصغيره حيت عارف غتشوف هذا الفيديو، راه خديت لك هذا الملف تشري ملف اخر على حساب الاستاذ ديال الرسم. عندك ما تشريش ولي جاري عليك. دونك بالنسبه لهنايا البيوشيمي وبالنسبه للبارتي ديال الجلوسيد، اول حاجه غنشوفوها هي شنو هي الجليكوز. الجليكوز باش كنرمزوا ليه دي جي دي يعني دي غوش دغواج عفوا دغواج غوش دغواج ياك. يعني باش كنعقلوا على لا فورم ديال الفيشير ديالو، يعني هنايا سي اش او، هنايا دغواج، كربون ثاني غوش دغواج، وهنا في الاخر شنو عندنا سي اش 2 او اش. مفاهمين؟ هذا الجليكوز ياك، هذا الجليكوز. عاد عندنا هنايا هذا سميتو الجليكوز. دونك هنايا خصك تعرف، يقدر مثلا البروف يعطيك شي حوايج ويقول لك مثلا شنو هي العلاقه ما بين هادو والجليكوز مثلا. دونك فكل حاجه انا غنعطيكم شنو العلاقه بيناتهم ياك، وحاولوا نتوما الله يرضي عليكم تخدموها وانا نعطيكم التصحيح ديالها. دونك ما بين مثلا الجليكوز وسميتو المانوز تنقولوا ماشي الجليكوز هو المانوز ياك، ولكن سون دي ايبيمير فاش في الكربون نيميرو 2. عاوتاني مثلا ما بين هذا الجليكوز والفريكتوز سون دي ايزومير دو فونكسيون. ما بين الجليكوز والفريكتوز تنقولوا عليهم انهم ايزومير دو فونكسيون، يعني مبدلين في لي فونكسيون، حيت الفريكتوز فيه سيتوز والجليكوز فيه لي زالدوز ياك. مثلا ما بين الجليكوز عاوتاني وهذا والجالاكتوز تنقولوا سون ايبيمير اون كربون 4. الجليكوز والجالاكتوز ايبيمير فاش في الكربون نيميرو 4. فاهمين؟ مثلا الارابينوز ولا واخا فيهم 5 ديال لي كربون ولكن ماشي مشكله. ولا عرفتي شنو غنديروا؟ غنقارنوا بعدا كاين هادو اللي فيهم 6 ديال لي كربون مع الجليكوز، عاد ندخلوا اللي فيهم 5 ديال لي كربون واخا. المهم اول حاجه شنو قلنا ان الجليكوز والمانوز سون ايبيمير في الكربون نيميرو 2. شنو الكربون نيميرو 2؟ الكربون نيميرو 1 الكربون عفوا هذه الفونكسيون، هذه فونكسيون ياك، ولاصق فيها الكربون نيميرو 1. الكربون نيميرو 1 الكربون نيميرو 2، يعني هذا كيشوف هنا. وحنا شنو قلنا انهم ايبيمير في الكربون نيميرو 2. دونك شنو غادي يوقع؟ غتجي عندنا على الشكل المانوز يكون على هذا الشكل هذا سي اش او. ديما كتبوا لي هاد اللعيبات هما الاولين سي اش 2 او اش. سي اش او هي الالديهيد، فونكسيون دالديهيد، دونك سون دي زالدوز. شنو قلنا حنايا ايبيمير في الكربون نيميرو 2. الكربون نيميرو 2 في الجليكوز كندير هاد الجهه، بما انه ايبيمير يولي داير لهاد الجهه، دونك غيولي على هاد الشكل. سهله، شوف شحال سهله. هذا بالنسبه للمانوز. بالنسبه الثانيه الفريكتوز شنو قال لك ايزومير دو فونكسيون. دونك بما ان الجليكوز فيه لي غلوسيد، فهاد الفريكتوز شنو غتكون فيه؟ بطبيعه الحال عفوا الجليكوز فيه الالديهيد، فالفريكتوز يكون فيه السيتون. ايزومير دو فونكسيون، لا فونكسيون مبدله. ملي كتكون عندنا لا فونكسيون مبدله شنو كنديروا؟ كنكتب كربون هذاك لا فورم دو فيشه ديالي سي اش 2
او اش. كانت عندي هنا سي اش او، غنكتب سي اش او لا حيت ايزومير دو فونكسيون. دونك شنو غادي نكتب؟ غنكتب سي اش 2 او اش. ايزومير دو فونكسيون ولا خاص تكون فونكسيون مبدله او لا. دونك فين تكون فونكسيون مبدله؟ غتكون هنا، غيكون عندي فونكسيون دو سيتون هنايا وغيتسمى سيتوز. قال لك غير الفونكسيون اللي مبدله دونك تولي بحال هكا عادي، يبقى بحالو بحال الفريكتوز، غير في الكربون نيميرو 2 غتكون عندنا السيتون ما غيكونش عندنا الالديهيد. فاهمين؟ هذه بالنسبه للفريكتوز. وعاد عندنا هنايا الجالاكتوز. ما بين زعما الجليكوز والجالاكتوز قلنا سون دي سي بي ام ار في الكربون نيميرو 2 باش بدنا شنو هي الفونكسيون. دونك ما كاينش اختلاف في الفونكسيون. هنايا الجالاكتوز يعني سي اش او، هنايا لتحت سي اش 2 او اش. شنو قال لك؟ قال لك في الكربون نيميرو 3 الكربون نيميرو 1 هو اللي لاصق في الفونكسيون، الكربون نيميرو 2 الكربون نيميرو 3 كربون نيميرو 4 كربون نيميرو 5. وما شنو قال لك؟ قال لك اي بي ام ار في الكربون نيميرو 4. اذا قلنا 1 2 3 4. ولا باش ما ندوخكمش قلنا الكربون في الجالاكتوز او عفوا في الجليكوز دايره بحال هكا، هذه دايره بحال هكا. في الكربون نيميرو 4 اي بي ام ار يعني مختلفين. نورمالمون في الجليكوز دايره هكا، ولكن بما انهم مختلفين غتكون دايره بحال هكا. دونك هذه بحال هكا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي، راه ساهله بزاف ماشي شي حاجه. بالنسبه للحوايج اللي فيهم 6 ديال الكربون شفنا عليهم هذوك. دابا ندوزو نشوفوا الحوايج اللي فيهم 5 ديال الكربون. او نشوفوا الارابينوز. بالنسبه للارابينوز فالبريزونطاسيون ديالو كيفاش كتكون؟ هو فيه غير 5 ديال الكربون، وحتى هو فونكسيون الديد يعني سي اش او سي اش 2 او اش ياك. فيه 5 ديال الكربون. دونك هنا 1 2 هذا غتكون بحال هكا، هذه غتكون بحال هكا، والاخر حتى هي غتكون بحال هكا. فاهمين؟ الا جيت وقلت لكم ان الارابينوز مع مثلا الريبوز، مثلا مع الريبوز راهم اي بي ام ار فاش في الكربون نيميرو 2 اي بي ام ار في سي 2 هذا مع الريبوز. بالنسبه للريبو لوز فراه يعني الريبولوز مع الارابينوز فراه اي بي ام ار دو فونكسيون يعني اختلاف في الفونكسيون، او عفوا ايزومير دو فونكسيون ماشي اي بي ام ار، ايزومير دو فونكسيون. دونك نحاولوا نخدموا. قلنا الريبوز مع الارابينوز سون دي زي بي ام ار اون سي 2. دونك هنايا هذه بالنسبه للريبوز. المهم الورقه ما منظماش، نتوما حاولوا تنظموها. انا غير كنشرح لكم بالزربه وصافي، ما كنبغيش فيديو يكون طويل باش ما نضيعش لكم الوقت. دونك هنايا تلقى سي اش او. هنا قلنا اي بي ام ار اون سي 2. سي 2 في الارابينوس كيشوف هنا، دونك في الريبوز غيولي يشوف هنا، وهذا غيشوف هنا، وهذا غيشوف هنا. وهنا سي اش 2 او اش. فاهمين؟ هذه بالنسبه للريبوز. بالنسبه لهنايا الريبو، بالنسبه للريبولوز فغيولي عندي على هذا الشكل. شنو قال لك؟ قال لك بعدا سون دي ايزومير دو فونكسيون. بما انه ايزومير دو فونكسيون فهنا شنو غتكون عندي؟ سي اش 2 او اش، وهنا سي اش 2 او اش. فيه غير 3 يعني عفوا فيه غير 5 ديال الكربون. دونك هنا السيتون، وهنايا عادي راه بحال هكا عادي ماشي شي حاجه. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا وخديتوا لي نوت ديالكم. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.